السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة Market Place Tanger العقاريه. واخيرا الناس اللي كتقلب على الديور في طنجه باليه، في التجزئة محافظين في طنجه باليه خوتي، الدار جديدة عمرها ما تسكنت ولا عاد كملنا في la finition ديالها، تبنات جديده، la finition جديد، الدار جديدة خوتي، فيها لاكب، فيها لاكب كبير، راه مصور la vidéo، كلشي موثق، الدار مصوره من لاكب ديالها، جوج الكراجات وجوج الطبقات، premier étage وال deuxième étage زائد لاكاب وجوج الكراجات، الطريق 12 مزفته في التجزئه، هذه في التجزئة اخوتي، والموطع ديالها واعر في طنجه باليه اخوتي، قريبه من البحر ديال مالاباطا اخوتي، موطع مزيون. السوق بن كيران مغطى قدامك، مدرسه قدامك، موطع التجزئة محافظه، عندها permis d'habiter، باش ناكدكم عندها permis d'habiter ديالها، مصوره من داخل، فيديو ديالها موثقه، اصلاح رقم واحد، la finition رقم واحد، عندها permis d'habiter في التجزئه، هذه كاينه في التجزئة اخوتي، في التجزئة الطريق 12 مزفته، 70 في الارض، في ال première عطية 78 تقريبا، عطية 80 مترو، الطبقة الاولى زائد الطبقة الثانية لاكب وجود كراجات كبارين، لاكب كبير اخوتي، زائد اصلاح رقم واحد، la finition ديالها، الثمن ديالها 190 ديال المليون، 190 مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش. اللي بغاها النمرة 105، اتصلوا بسي محمد الوسيط العقاري رقم واحد في طنجه، وشكرا.